فتى أحلام جميع النساء، معلم العاشقين كيف الحب وكيف النبل وكيف يكون الوفاء، بحار في دنيا العشق التي لا يعرف لها عنوان، إنسان يسمو كما ضوء الشمس بالبناء، عالم في جغرافيا نهوض الملكات والأميرات، ينساب كعطر في الإحساس، روحه النقاء مؤرخ في مشاعر سيدات القرى والمدن وأجمل المراهقات الأبرياء، إمبراطور الحنين وفيلسوف الكلمات التي ظلت تتردد على ألسنة العلماء، معادي كل من لا يحمل الاحتجاج على بدع العرافين وجهل الأطباء، مبتكر السعادة وصانع الأحلام على وجه الأيام البيضاء وأيضا السوداء، أكبر أسطورة في تاريخ الأدباء، زعيم يهواه ويغار منه جميع الزعماء، أنا تلميذ أسمى وأرقى وأطهر الأمراء من الشعراء، أنا من يحمل الاحتجاج ضد كل من يريد الطغيان وسفك الدماء، أنا من يحمل الاحتجاج ضد كل من يريد الطغيان وسفك الدماء، أنا بعد شوقي وبث العالمي الذي كره الطبقة البرجوازية بكل الأنحاء، أنا بعد امرؤ القيس وحسان وعنتر الأسود ونزار الذي جذب جميع الأضواء، ودونيس وأدونيس وفاروق والمتنبي ودنقل شاعر الرفض والتمرد واحتجاج الأدباء، وديلان توماس وأوليوت والعباس وأودن ولورنسو الثائر بين الأجواء، وإيليا ونواس وكعب وعباس وكل شيوخ الدين وملوك الأرض والأساتذة وأعلى الحنفاء، أنا من أدمن دمه هواك وصار كأنه مرض ليس له دواء، أنا من يصنع الماس من مشاعر المراهقات الأبرياء، أنا هتلر الحب والغرام، أنا هتلر الحب والغرام، أنا من يبكي إليك رعدا ودموعا ونداء، أنا أرستقراطي يتنحى عن منصب الشهرة والثروة والثقافة والسلطة العمياء، ويعتزل الدنيا ويأتي إليك مشتاق مذعور يهواك كطفل منهمك عناء، أنا الفلاح العالمي الذي يرسم على وجه الأرض والتاريخ ويجعل الكوكب مروج خضراء، أنا من حمل قصور الحب أعوام وسنين وتقتله سياسة أوطان بلهاء، أنا مبارك الذي تحمل ما لا يتحمله غير الأساطير والأنبياء والعظماء، أنا الورد والياسمين، أنا الدموع في المساجد، أنا صوت الأولياء، أأتي إليك في يدي على كتفي أسبات ورود ترقص لك وتغني غناء يحرك أحاسيس الحب الكبرى التي رحلت مع جرح صنعته وتصنعه الأنباء، أنا طفل 7 سنوات، أنا طفل 7 سنوات، أنا شاب تحت 20 و30، أنا شيخ حكمته صفاء، أنا شاعر يحلق في أفكار القارئ كيف يريد وكيف يشاء ويهدي إليه كنوز القدماء، أنا شاعر يحلق في أفكار القارئ كيف يريد
وكيف يشاء، ويهدي إليه كنوز القدماء، وينزع منه رعبوبة يأس تسكن في عمق الفقراء. أنا لست أباظة أو بوند، أنا لست أباظة أو بوند أو ليوناردو كابري الذي استوطن في قلوب البسطاء. أنا حبيبك المجهول، أنا حبيبك المجهول، أنا الحب والعدل والثورة والجميع. أنت، أنا الحب والعدل والثورة والجميع. أنت، أنا الذي ينقضني النقاد نقد الأغبياء. أنا من جاء إليك عاشق منتحر يقدم لك الحب والتقدير والوفاء. أنا المغرم والعنيد، أنا المغرم والعنيد، أنا الهوى والجليد، أنا الوليد، أنا نار تبكي شتاء ودفء وندى وضياء. أنا الذي يضطهدني آباء وأزواج وأخوات وأبناء وعشاق النساء. أنا الفارس الأول، أنا الفارس الأول، أنا آخر العاشقين، أنا الفارس الأول، أنا آخر العاشقين. أحبك يا حبيبتي حبا شديدا لا يدركه سوى أشرف الشرفاء. ظلي في مكانك أو حتى اقتربي، ولكن لا تبتعدي، فبعدك يقتلني ولا دواء. ضميني أو نامي على صدري بعض اللحظات، ضميني أو نامي على صدري بعض اللحظات، أو عمرك كما قلبك شاء. فأنا لك وحدك، فأنا لك وحدك، ولا أملك غير العشق الذي يعزف سيمفونية وردة حمراء. هل ستأتي إلي يا من ملكت أنفاسي وصنعت مني شاعر ينزف دمعا وحنينا تهواه أسمى الأشياء؟ أخطأت بيوم الشمس ويوم غروبي، أخطأت بيوم الشمس ويوم غروبي، فاغفري خطئي، فأنا بشري تصادفه الأخطاء. تعالي حبيبتي، فأنت فعلا حقا منهج يتشرع منه الأضواء، جاء من السماء بأسماء جعلتني أحلق عند شروق العمر بأجنحة أمال فوق الأمواج الزرقاء، جعلتني أحلق عند شروق العمر بأجنحة أمال فوق الأمواج الزرقاء، وجعلتني أفرق بين أميرة خائنة وأميرة عنيدة وأخرى حمقاء، وبين أميرة عظيمة تحمل لي كتب مشاعر دونها أسمى وأعلى وأنقى الأدباء، وقالوا أنها كلمات الحب التي تحمل شرف الصدق والعلم والطهر والنقاء، لأنها تركت عرش الجهل وعرش الجاه وعرش المال وعرش الدنيا، وجاءت تتقن فن الحب بعزة وبقاء، وظلت مع من يهواها تدون معنى العشق وتمضي بنهج العدل كالأنبياء. فاهدئي واقتربي إلي يا نجوما مثل الماس بين يدي الآن بعدما كانت علياء، فأنت حبيبة قلبي، فأنت حبيبة قلبي وروحي وعيني تراك كأخت نبينا محمد شيماء. تعالي ونامي على صدري، تعالي ونامي على صدري فهو وطن، تعالي ونامي على صدري فهو وطنك الذي تهواه وتشتاق إليه ملايين النساء. تعالي ونامي على صدري فهو وطنك الذي تهواه وتشتاق إليه ملايين النساء. إنه موطن عاشقات وقلب السلطان عليه، ولا يعصي له أمرا يطمئن
عاشقة يحتضن عقلها فكر الأتقياء. يا حبيبة قلبي، يا حبيبة قلبي، يا على يديها أحببت مطر الخريف وأدمنت برد الشتاء. يا حبيبة قلبي، يا على يديها أحببت مطر الخريف وأدمنت برد الشتاء. يا مصر، يا مصر، يا جيش يهزم أعداء الله، يا وتر يعزف ملحمة الشهداء. يا زهر تحمله أحلى الجميلات، يا عشق يملأني راحا وجمالا وغناء. يا نساء، يا نساء، يا نساء، علموا الأطفال الحب والعدل والفضائل التي تبني العظماء. يا من قالت وتقول وتفعل تلك العبارات، يا من تنمو نضجا وجمالا وأداء. أنت الوحيدة هنا المشاعر، وأنا الوحيد الشاعر والثائر في وطن الشعراء. يا عطر الورد والأزهار، يا ربيع العمر، يا من مني ترتجف خجلا وغراما وحنينا وحياء. أنا من أجعلك ملكة وأميرة، أنا من أجعلك ملكة وأميرة فوق الأرض ويوم العرض وفي السماء. تسألين كيف؟ أقول لك بالحب والعلم والسماحة وصدق العبادة والدعاء. فالله يسمع الدعاء، فالله يسمع الدعاء من البسطاء والعظماء الذين يذكروه في السراء وفي الضراء، الذين يذكروه في السراء وفي الضراء. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله تغمرني فرحة وقوة وأملا وجمالا ونقاء، وتمنحني الأمان والاطمئنان عبر الحياة والشموخ والرخاء والسخاء، وبعد الممات نعيم أبدي، نعيم أبدي وعزة وراحة وسعادة لا تعرف الانتهاء.